السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي، اليوم غادي نشرح لكم الطريقة ديال التسجيل في ادستو ماركت 1. غادي نمشيو للرابط اللي كيبان قدامكم، وغادي نكليكيو عليه اولا نمشيو لهاد البلاصه هادي، اللين ديال الشركه، اللين ديال الموقع www.adstomarket1.com. وغادي نجيو لهنايا وغادي نزيدو سلاش وغادي نكتبو ريف سلاش و تكتبو هذا الرقم اللي هو 31450 وكنكليكيو على اونطري وكتخرج لينا هاد وكتخرج لينا واحد المجموعه من البيانات اللي خصنا نعمروها. وكنبه بلي هاد البيانات خصهم يكونوا حقيقيه، يعني الاسماء ديالكم اللي غديروا هنايا وكل شيء، اي حاجه مطلوبه هنايا تكتبوها حقيقيه. اوكي، مثلا هنا لاست نيم كنكتبوا الاسم الاول، مثلا الاسم الاول ديالي هو نديرو الحق، والكنية غنكتبو مهدي، و اي دي كارت هو الرقم ديال لاكارت ناسيونال ديالك، مثلا غادي نكتبو انا عشوائي. هنا الايميل ديالك غادي تكتب الايميل ديالك، باش انا نهز الايميل ديالي. اوكي نديرو اوكي. هنايا اليوزر نيم ديالك انتبهوا مزيان، الله يرحم الوالدين اللي كتب شي حاجه في هاد البيانات كاملين يصورهم بالتليفون ولا ينسخوهم ولا يكتبوهم في شي ورقه باش ما ينساهمش. اليوزر نيم هذا هو باش كتدخل، هاد اليوزر نيم والباسورد ضروري هادو خصك تكون عاقل عليهم مزيان. واخا اليوزر نيم مثلا غادي نديرو عبدو 2016. باسورد مثلا غادي نكتبو حتى هو فيه عبدو 2016. غنجيو من هنايا كيقول لنا عاود كتب داك الباسورد اللي كتبتي، غنعاودو نكتبوه عبدو 2016. هنايا كيقولوا لك اش من باكا معاياش كتعامل. حنايا في المغرب غادي نديرو اوردر بانك، اللي على برا ديال المغرب غيديرو بيرفكت موني، وبطبيعه الحال الناس عاوتاني اللي كيتعاملوا بلي كارت غادي يديرو ماروك تيليكوم. حنا غادي نديرو اوردر بانك، غنكليكيو على هنا، غادي نختاروا البلده فين رانا حنا، الدوله فين حنا ساكنين، يعني الدوله فين انت ساكن. مثلا انا المغرب غادي ندير ماروك، نقلب على ماروكو. هاهي غنجيو هنا غدير لادريس ديالك، مثلا غادي ندير ادريس عشوائيه. تمام، هادشي اللي كندير هنايا غير غلط، غير باش نشرحو لكم. هنايا كيقولوك الطريقه باش غادي يهضروا معاك، يعني غادي دير النمره ديالك، مثلا كدير 212 كدير 6 بالنسبه للمغاربه، وكدير الرقم ديالك 180 55 180 55. هذا غير رقم اللي هو رقم تجريبي. هنا قالوك غادي تكتب هاد الكاباتشا هادي اللي هنايا، غتكتبها هنا 3 7 5 3 9. كنجيو نكليكيو على هنايا باللي حنا موافقين على الشروط باش خدامه الشركه، كنكليكيو على هنايا وكنديرو ريجستر. قلنا هنا thank you account is
سكيسفيل كريت قالك الكونت ديالك راه مقبول. شنو دابا الخطوه اللي جايه؟ هي غادي نمشيو للايميل ديالنا وغادي نلقاو بلي راه جانا واحد الميساج صيفطاتو لنا الشركه ادستو ماركت وان باش نكونفيرميو هاد الحساب اللي فتحناه دابا. غادي نكليكيو الميساج هو هذا ادستو ماركت وان، غنكليكيو عليه. هنا كاين كاع المعلومات اللي دخلنا، هما صيفطوهم لينا باش حتى الا نسيتيهم تلقاهم هنايا الاي دي ديالك هو هذا، وهنايا اليوزر نيم، وهنايا الباسورد اللي كتبنا، وهذا هو الاي دي ديالي انا ديال السبونسور ديال داك السيد اللي جابك. يعني هذا هو الاي دي ديالنا حنا. واخا غادي نمشيو دابا نكليكيو على هذا اللين هذا باش نكونفيرميو الحساب ديالنا. عفوا قالك هنا your account is already verified. قالك الكونت ديالك راه فيريفي ويمكن لك تدخل ليه مزيان. دابا غادي نكليكيو على لوغين وغادي نديرو داكشي اللي درنا قبيله. نكتبو عبدو 2016 وغادي نجيو هنا كذلك غنديرو عبدو 2016. غنكتبو هاد الكاباتشا 843556 وغادي نكليكيو على لوغين. هذا هو الكونت ديالنا التجريبي. مازال ما كملنا الفيريفيكاسيون ديال الكونت ديالنا. الكونت ديالنا دابا مسجل ولكن مازال ما مفعلش. باش نفعلو الكونت ديالنا كنمشيو للاكونت وكنكليكيو على بروفيل وكنجيو لهنايا. هنا كنكليكيو على هاد البلاصه هادي وكتدينا لواحد وكتد هنايا. عفوا سمحوا لي. هنا غتكليكيو على هنايا وغادي تيشارجيو تصويره ديال لاكارت ناسيونال ديالكم من الجهه الاماميه، وهنايا تصويره ديال لاكارت ديالكم من الجهه الخلفيه، وهنايا الريب ديال البنكه ديال الكونت ديالكم في البنكه اللي فتحتوها. كتمشيو للبنكه ديالكم كتقول لهم عطيونا باكم الريب اتيستاسيون دو ريب، وكتجيو لهنايا وكتكليكيو عليها وكتيشارجيو ديك التصويره. وهنايا كتكتب داك 24 رقم اللي عندك في لو ريب ديالك. كتكتبو هنايا مكون من 24 رقم، وكتجي لهنايا كتكتب كود كاباتشا. حنا دابا غادي نديرو تجريبي بصورة عشوائية. مثلا هذه هي لاكارت ناسيونال ديالك من الجهة الأمامية، مثلا هذه هي لاكارت ناسيونال ديالك من الجهة الخلفية، ومثلا هذا هو لو ريب ديالك. سمحوا لي اللي مثلت غير بهاد الصور هادو غير باش نوضحو لكم وصافي. كنجيو لهنايا كنديرو 24 رقم ديال لو ريب البنكة ديالنا، وكنجيو لهنايا كنكتبو الكود كاباتشا وكنجيو كنكليكيو على هاد الكوش هادي، كنكوشيو هادي وكنديرو سبميت. كنتسناو واحد شويه على ما يتيشارجيو دي فوطو.
كيقول لنا باللي العمليه تمت بنجاح، وغادي نتسناو الموافقه. يعني غادي نتسناو الشركه تصيفط لنا واحد الميساج للايميل ديالنا باللي راه الكونت ديالنا مكونفيرمي. كنتمنى الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم، وتكونوا استفدتوا وفهمتوا مزيان الطريقه ديال التسجيل. واللي عنده شي استفسار او لا شي سؤال يتصل بنا، اكتبوه في الكومنتير او لا اتصل بنا على الرقم الهاتفي اللي هو امامكم. وشكرا بزاف، تبارك الله عليكم.